سلام سلام. اللهم يا رب اغفر لي وارحمني برحمتك يا سميع الدعاء. اللهم يا عزيز يا جبار، اللهم يا قوي يا عظيم، اللهم نسألك بأسمائك الحسنى التي سميتها، اللهم انت اغفر لي وارحمني برحمتك. اللهم يا رب احفظ لي والدي، اللهم اجعلني بارا فيهم، اللهم يا قوي يا عزيز، اللهم اني اسالك التوفيق، اللهم يا رب ارزقني بكل ما اتمنى يا رب العالمين، اللهم يا قوي يا عزيز، اللهم ارزقني بالوظيفه، اللهم ارزقني بالوظيفه، اللهم يا رب ان تغفر لي وترحمني برحمتك. اللهم احفظ لي والدي، اللهم احفظهم وطول في اعمارهم، اللهم في هذه الايام وفي هذه الامطار ان تغفر لنا وترحمنا وترحم جميع موتى المسلمين، اللهم ارحم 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 صديقي، اللهم يا عزيز يا قوي، اللهم يا عزيز يا قوي، اللهم ارحم صديقي، اللهم يا رب ارحمه برحمتك يا سميع الدعاء، اللهم يا رب ارحم جميع موتى المسلمين، اللهم ارحم كل منهم تحت القبور ولم يجدوا احدا يدعي لهم، ويا رب يا قوي يا عزيز يا جبار ارحمهم برحمتك يا سميع الدعاء. اللهم يا رب وفقني واكتب لي الخير اينما كان، اللهم يا عظيم، اللهم يا قوي، اللهم يا قوي، اللهم يا عزيز يا جبار، اللهم يا رب ارحمنا برحمتك، اللهم يا رب وفق جميع اصدقائي وارحمهم برحمتك يا سميع الدعاء، اللهم ارحمهم، اللهم صل وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان، رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان، مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يخرج منها اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، وله الجوار المنشآت
في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس، إن استطعتم أن تنفذوا نقطاب السماوات والأرض فانفذوا، ولا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يعرف المجرمين بسيماهم، فيأخذوا بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذبها المجرمون، يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق، وجنى الجنتان دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهنا قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Thank you.
Ugh.